وين راس عثمان؟ احنا مبدئيا عندنا ثلاث لاعبين مشاركين بنهائي كاس العالم العراقيين، صح؟ صح. لبطولة البوبجي. صح. واحد اسمه رعب، صح؟ واللولد مو؟ لولد. شوف الصور، okay، ثلاث لاعبين. الثلاث لاعبين مشاركين في نهائي كاس. كاس العالم. طيب، نخليهم هنا على الطاولة، تمام. تعرفون صعب واحد يقدر يتوقع المستقبل. صح. مو بس بهاي الحركة اللي راح اسويها اني متوقع كل شيء من البداية قبل لا تختارون وقبل لا تخمنون اي شيء. فمبدئيا عندنا هذا ظرف، توقع حيبقى هنا قبال عينكم. اشر على كرت واحد من الكروت، بس اشر على واحد. طيب، انا راح ادور وجهي، okay. الكرت هذا خلي الناس بالبيت يشوفوه وارجع اضمه، يعني انا ما اشوف، okay، يلا. هاي الميديا مايه. وعندي هنا مجموعة كروت ثانية بها مشاريب، هاي Red Bull 7، okay، بيبسي. تقدر. طيب، احفظ المشروب اللي طلع لك، خلي الناس بالبيت يشوفوه، okay، بدون ما اشوف اني، على السريع. اي، خلي وخلي رجعه بالنص. راح اقول لكم سر عني، بحياتي ما لاعب لعبه ولا منزل اي لعبه بالجهاز ببجي، فحاولت اطبع هذول من الذكاء الاصطناعي، يعني ما اعرف شنو اسمائهم، okay، ما ادري. هذا. okay، اي، طيب. okay، وخلي ايضا هماتين بالنص. هسه صار عندنا ثلاث اشياء، عندنا مشروب، okay، وعندنا سلاح. لاعب. وعندنا وعندنا عصير. عندنا لاعب. لاعب. okay، شوفوا، مبدئيا هذا ال box، okay، فاضي، نسيت اراكم اياه طبعا من البدايه، كان المفروض اراكم اياه. راح يبقى هون قبال عندكم، ما راح يتحرك ابد. اني جايب نفس المشروب اللي انت اختاريته وخاله داخل هذا الظرف، فراح احسب من الواحد للثلاثه، من اقول ثلاثة كلكم لفظوا المشروب اللي انتم اختاريتوه، okay. يعني اذا طلع نفسه راح تكون قويه، صح؟ يلا، 1 2 3. برتقال. لا، راح تسوي له حركه. لا، طيب. عصير برتقال. والله؟ اي والله. اكيد؟ اي والله. انت غيرت الكرت، هو نفسه هو، يعني ما نفس نفس. طيب. شرب هذا. صارت بينا مره. طيب، انا جايب صورة اللاعب الببجي اللي اختاريتوه، صح؟ طيب، راح احسب من الواحد للثلاثة واقول شنو اللاعب اللي انت اختاريته. شنو اسمه؟ ايه. يلا، 1 2 3. كويك. كويك. كويك، ايش؟ صح؟ صح. طيب. صح. تذكر شنو طلع السلاح؟ ايه. شنو؟ طيب، قول. واحد، اثنين، ثلاثة. قول. أيوة، صح. مالتنا كانت هنا. اخذت منه. طيب، العصير صيف شنو اختاريتوا انتم؟ ما برتقال؟ اي. طيب، شوف. اي، مستحيل. اطلع برتقال. لا، ما في غاز، يعني طبيعي. قول. بس دقيقة دقيقة، حتى ما اثبت لكم هذا الشيء صار بالصدفة، حتى ما اثبت هذا الشيء صار بالصدفة. أنا صح راويتكم صورة هاي كويك، بس ما راويتكم اياها كاملة. هذا صح كويك وكامش. واضح؟ وش ذا؟ وش ذا؟ ايش السحر يا ابوي؟ حلوه، اكثر عصير برتقال. دوابي. ما السحر راح تختفي. عثمان، وين حطيت؟ وين راس عثمان؟